السلام عليكم ورحمة الله. مومياء بيرجع عمرها لأكثر من 3000 سنة، عثر عليها في مخبأ سري، لكن الغريب في الموميا دي إنها بدون اسم وبدون معالم، رغم إنها كانت موجودة بجوار قبور لأشهر فراعنة مصر. الموميا دي كانت بدون هوية على الإطلاق، واللي أثار دهشة عند علماء الآثار هو وجه الموميا اللي كانت عليه علامات الفزع والخوف. وبسرعة تشكل فريق من علماء الآثار سنة 1886 علشان يعرفوا من صاحب الموميا دي هل ممكن يكون تضحية بشرية أو ضحية لجريمة قتل أو خيانة كان عقابها الموت. يا ترى الأسرار المخفية في الموميا الغريبة دي؟ يلا بينا نعرف تفاصيل الحكاية. في المتحف المصري المومياء دي معروفة بلفظ إي أو المومياء الغامضة، لأنها مختلفة عن كل المومياوات المصرية، لأن كل موميا مصرية بيتم التعامل معاها بشكل معين وبطريقة معينة. طريقة الدفن كانت كمان مختلفة للانتقال من الحياة الدنيا اللي احنا عايشين فيها إلى الحياة الأبدية، لأن حسب اعتقاد المصريين الفراعنة إن الجثة أو الموميا لازم تعبر إلى العالم السفلي في البداية حتى تعبر في النهاية إلى الحياة الأبدية. لكن يبدو إن كان في حد ما كانش عايزه يروح للحياة الأبدية ونفاه لعالم النسيان. بتقول الدكتورة سليمة إكرام أستاذة الآثار إنها أول مرة في حياتها تشوف موميا بهذا الشكل. كل موميا مصرية بيكون مكتوب اسم المتوفى في كل حتة تقريبا، على الكتان اللي كان ملفوف فيها الموميا، على جدران المقبرة، على جدران التابوت نفسه. إلا الموميا دي مفيش أي اسم على الإطلاق ولا أي إشارة. حتى طريقة التحنيط هي كمان كانت مختلفة وغريبة، لأن الموميا المجهول إيه كانت أحشائه ما زالت موجودة، والمفروض ان المصريين لما بيعملوا عملية التحنيط كانوا بيشيلوا او بينتزعوا احشاء الميت قبل ما يحنطوا جثته، فطبعا ده شيء عجيب ومريب. اثبت فريق البحث ان المجهول ايه قبل ما يموت كان عمره لا يتجاوز 25 سنة، وده عرفوه من خلال اسنانه اللي كانت محفوظة بشكل كويس، وده ان دل على شيء يدل انه كان شاب صغير. والحاجة الغريبة اللي حيرت كل علماء الآثار وكانت باينة جدا وظاهرة بشكل ملحوظ هي وجه الموميا اللي كان عليه كل علامات الرعب والفزع والخوف. يعني لما تيجي تبص في كل المومياوات المصرية هتلاقي ان وشوشهم مطمئنة ومستقرة وبترقد في سلام ومستعدة للعبور للعالم السفلي والانتقال للحياة الأبدية. إلا الجثة دي كانت موميا عجيبة جدا ومرعبة، كانت بتظهر على وجهه علامات الرعب والفزع كما لو انه خايف من مصيره المحتوم. والأكثر من 100 سنة كل علماء الآثار بيتساءلوا يا ترى مين الراجل ده؟ مين صاحب الموميا المجهول إيه؟ ويا ترى عمل إيه علشان يكون مصيره مؤلم بالشكل ده؟ الإجابة المؤكدة إنه ما كانش شخص عادي، لازم يكون شخص مهم ومهم جدا كمان، لأنه كان موجود في مقبرة فيها أعظم ملوك مصر، فبالتأكيد إنه مش شخص عادي. كمان التابوت اللي كانت الجثة فيه كان مصنوع من خشب الأرز اللي كان مستورد من فينيقيا، وده كان غالي جدا. حتى الكتان اللي كانت الجثة ملفوفة فيه كان من أغلى الأنواع. الموت بالنسبة للمصريين القدماء مش النهاية، بالعكس تماما، الموت بالنسبة لهم كان بداية للحياة الأخرى. علشان كده هنلاقيهم بيضعوا مع الميت أوراق من البردي مكتوب فيها أدعية وأناشيد دينية، على الأساس يعني إنها تساعده في الحساب والانتقال من العالم السفلي إلى الحياة الأبدية. هتلاقي إن دي الجثة الوحيدة اللي مفيش جنبها أي أدعية دينية ولا أوراق من البردي، فطبعا أمر مرعب ومخيف. وطبعا ده أصلا ممنوع إن في حد يدفن بالشكل ده أو الطريقة دي. طبعا كل الأدلة اللي كانوا ممكن يعتمدوا عليها ويتوصلوا من خلالها للحقيقة ضاعت للأسف،
لأن اكتشاف الموميا ونقلها من المقبرة للمتحف المصري كان سنة 1881. في الوقت ده كانت مصر بتمر فيه بظروف سياسية صعبة جدا، وكانت الثورة العربية شغالة، وأحمد عرابي بيتخانق مع الخديوي توفيق، وكانت هيصة يعني. فعملية النقل تمت بسرعة لأنهم كانوا خايفين من السرقة. لكن كان في بعض العلامات اللي ممكن تؤكد أو تعرفنا شخصية المجهول إيه. زي ما قلنا الكتان عالي الجودة، ده بيؤكد إنه كان شخص غني. والتابوت اللي كان مصنوع من خشب الأرز كان بيؤكد إنه كان شخص غني وواصل كمان وعنده نفوذ سياسي كبير جدا. ولقوا حلقات في ودنه من الذهب الخالص، وده يخلينا نقول إنه قد يكون أحد أفراد العائلة الملكية. لكن هل يا ترى أنهي ملك فيهم؟ هو مش مدفون جنب ملك واحد، ده كان مدفون وسط 40 ملك. فطبعا الموضوع أصبح أكثر تعقيدا. العالم الألماني روبرت مولر اكتشف حاجة في منتهى الخطورة. اكتشف إن لون شعر المجهول إيه من درجات اللون الأصفر، وده مخالف لطبيعة شعر المصريين اللي كان في الفترة دي كله من اللون الأسود، لأن المصريين في الوقت ده ما كانوش بيتجوزوا أو بتحصل مصاهرة ما بينهم وبين الشعوب التانية، فكان شعب مصر كله لون شعره لون أسود. فده إن دل على شيء يدل إنه ما كانش مصري. طب لو ما كانش مصري هيكون منين؟ ولما جم ياخدوا عينة من جسمه اكتشفوا حاجة غريبة جدا. اكتشفوا إن إيديه ورجليه كانوا مربوطين، ومربوطين جامد كمان، لدرجة إنها سابت أثر وعلامات في إيده ورجله. وده إن دل على شيء يدل إن الجثة كانت بتقاوم لحظة دفنها. ولما نربط الكلام ده بنظرة الفزع والخوف اللي كانت على وشه، فيخلينا نقرب من الموضوع أكتر ونحاول نوصل للحقيقة. من الواضح إنه كان بيعاني وكان بيتألم، وشكلهم كده كانوا بيحنطوه وهو صاحي. وبيقول روبرت مولر في مذكراته إن آثار التشنجات التي تعرض لها في جسده دليل على أنه تعرض للخنق، أو على الأرجح أنه دفن حيا. وفعلا لو دفنوه وهو كان لسه عايش يبقى أكيد كان عمل جريمة بشعة جدا علشان يدفنوه بالشكل ده. يا ترى أنت عملت إيه يا إيه؟ خلوهم يدفنوك وأنت صاحي. لكن الغريب إن مفيش أي آثار تعذيب إطلاقا على جسمه، وعلشان كده بعض علماء الآثار بيقولوا إنه قد يكون تضحية بشرية. بس حتى لو كان تضحية بشرية، المتعارف عليه عند المصريين لما بيضحوا بيكتبوا أسامي الضحية في كل مكان في المقبرة، حتى في الكتان وداخل المقبرة وخارجها كمان. لكن جثة المجهول إيه ما كانش فيه أي إشارة لاسمه على الإطلاق. بالإضافة كمان إن الموميا المفروض لما بتتقدم كتضحية بشرية بيضعوا معها الطعام والشراب والأواني اللي فيها الطعام والشراب، على أساس يعني واعتبار إنهم يستخدموا الكلام ده في العبور للحياة الأبدية. برضو هنلاقي الجثة دي ما فيهاش أي حاجة من الكلام ده خالص، فالموضوع بيتعقد أكتر وأكتر. علشان كده ما نقدرش نقول عليه إنه كان تضحية بشرية للآلهة. تعبير وشه وأطرافه المربوطة بتخلينا نؤكد إنه دفنوه وهو حي. لكن يا ترى هو عمل إيه علشان يعملوا فيه كده؟ وكمان عملية التحنيط للجثة دي هتلاقيها مختلفة. يعني التحنيط المتعارف عليه في كل المومياوات المصرية بيكون بالنيترون والملح، لكن جثة المجهول إيه هنلاقيهم استخدموا مادة شبه الصابون وأكسيد الحديد. وده غريب جدا، يعني حتى الحيوانات والطيور المصريين لما كانوا بيحنطوها بالطريقة العادية اللي بيحنطوا بيها البني آدمين. اشمعنى بقى الراجل ده؟ يبقى أكيد مغضوب عليه. خلينا نتفق إن الراجل ده مش ملك، مستحيل يكون ملك، لأن طريقة دفنه كانت طريقة غير محترمة لا تليق بالملوك، إلا إذا فعلا ما كانش مصري. طب لو كان من بلد مجاورة لمصر، يا ترى هيكون منين وإيه اللي جابه عندنا؟ وإيه أهميته الكبيرة قوي اللي تخليهم يدفنوا بجوار الملوك؟ هنا في تفسير محتمل. في سنة 1325 قبل الميلاد مات الملك المصري توت عنخ آمون، فساعتها زوجته خافت على مركزها، فهنلاقيها بعتت رسالة إلى ملك الحيثيين بتقول له: أرسل لي أحد أبنائك أتزوجه وأجعله ملكا على مصر. طبعا ملك الحيثيين لما صدق وأرسل ابنه زننزا علشان يتزوج من أرملة توت عنخ آمون، لكن زننزا قتل فور وصوله إلى مصر. هل يا ترى المجهول إيه ممكن يكون هو فعلا زننزا؟ وده بيفسر لون الشعر اللي كان أصفر فاتح على غير المعتاد لشعر المصريين.
لكن سليمة إكرام وكلية الآثار في جامعة القاهرة بتقول إن الكلام ده غير حقيقي بالمرة، وإن شعر الموميا أصلا مش لونه أصفر، ده هو لونه بني فاتح، ولكن نتيجة لتعرضه لمادة أكسيد الحديد وأكسيد الكالسيوم اللي استخدموها في التحنيط، ده اللي غير لون الشعر من البني للأصفر. وهنا في سبب واحد فقط يخلينا نعرف مين الشخصية دي والطريقة اللي اتدفنت بيها الغير لائقة، ان الشخص ده كان شخص منبوذ. في البداية العلماء شكوا انه اتدفن وهو لسه عايش، بعد كده شكوا انه قد يكون تضحية بشرية، بعد كده شكوا انه زننزة ابن ملك الحيثيين ومش مصري اصلا، لكن بعد الابحاث اكتشفوا اكتشاف غير من كل الحسابات. عالم الآثار المعروف مولكيه أخذ عينة من معدة المجهول إي واكتشف إن معدته خالية من أي طعام، والتفسير المنطقي الوحيد لخلو معدته من أي طعام هو إنه تناول السم قبل دفنه، لأن السم هو الحاجة الوحيدة اللي تخليه يتقيأ كل ما بداخل معدته قبل ما يموت. يبقى كده جمعنا الخيوط كلها: مومياء بدون اسم، وإهانة في التحنيط، وجثته مربوطة من إيديه ورجليه، ووشه اللي عليه علامات الفزع والخوف، والسم اللي أخده قبل ما يموت. كل الحاجات دي تنطبق على شخص خاين ومجرم. لكن المصريين كانوا بيحرقوا جثث الخونة والمجرمين، إلا في حالة واحدة بس، لو المجرم والخاين ده ابن الفرعون. ولما دورنا في السجلات الملوك والأرشيف وجدنا إن الملك رمسيس الثالث مات مقتول، والشخص اللي قتله كان ابن الملك نفسه. في سنة 1153 قبل الميلاد حكم رمسيس الثالث مصر بإيد من حديد، ولكن لما وصل سن الملك لعمر 60 ما كانش زي الأول، والدولة بدأت تنفلت منه شوية وشوية وتنتشر الفوضى والاضطرابات، لدرجة ان عائلة الملك رمسيس الثالث نفسها كانوا عايزين يخلصوا منه. اللي دبرت المؤامرة دي احدى زوجاته اللي كان اسمها تيا، اللي كانت غضبانة جدا وزعلانة من استبعاد ابنها عن العرش، ان الملك رمسيس اعلن ان ابنه هو اللي هيكون ولي عهده من زوجته الاخرى الملكة إيزيس. علشان كده قررت الملكة تيا انها تدبر مؤامرة لقتل زوجها رمسيس الثالث وتنصيب ابنها ملك على مصر الأمير بنتوير. وكانت الجريمة والمؤامرة إنهم يضعوا تعبان في سرير الملك رمسيس الثالث اللي عضه ومات على طول. وبتقول السجلات إن تم القبض على كل المتآمرين وتم حرقهم بالنار ما عدا واحد، بنتوير ابن الفرعون. لأنه ابن الفرعون فكان عقابه مختلف. قالوا له: يا عم بنتوير احنا مش هنحرقك، احنا هنجهز لك كده عصير سم تشربه كده على بق واحد وتريح بقى وتستريح. ادفنك كمان بجوار ابوك رمسيس. وبيعتقد الكيميائي بيرسون هيلر ان الامير بنتوير شرب سم جذور الخروع، وده لانه سريع المفعول ومش بيسبب الم عند الموت. لكن من الواضح ان الامير بنتوير اخد جرعه زياده شويه عملت له انتفاخ في الرئه وصعوبه في التنفس، وده يفسر حاله الخوف والفزع والرعب اللي كان عليها وجه الموميا. الأمير بنتوير قاتل أبيه رمسيس الثالث. خلينا نقول في النهاية حتى لو ما كانش الأمير بنتوير هو صاحب الموميا دي، موميا المجهول إي، فسوف تظل تلك الموميا لغز حير كل علماء الآثار. وبكده تكون خلصت حلقة النهاردة، وإلى اللقاء.